أعرف طفلة تكتب أغنية في حفلة، ترسم عشبا حول شجيرة، ترسم سربا فوق بحيرة، وتنادي كل الأسماء. لنكن دوما طفلة، تكن دوما أصدقاء. أعرف طفلة تكتب أغنية في حفلة، ترسم عشبا حول شجيرة، ترسم سربا فوق بحيرة، وتنادي كل الأسماء. لنكن دوما أصدقاء، لنكن دوما أصدقاء، ولنتبسم كل لقاء، فمحبتنا وصداقتنا تجعلنا حتما سعداء. لنكن دوما أصدقاء. والله حدا ما رح يسمعني ولا رح يهتم فيني. أميرة ليش عم تبكي؟ خلص يا قلبي خلص ما تبكي. كيف ما بدك يعني ابكي وانتم عم تقولوا لي هي صديقة منيحة؟ ما رح ارتاح لها يعني ما رح ارتاح لها. يا أميرة ما تخافي عليها، هي كتير نار. وبعدين ما تبكي، ما بدي اياكي تكوني حزينة أكتر. okay بس هي كتير طولت على فكرة، مرت ساعة وهي لهلأ ما. على فكرة ماما طلعت بتشتري أغراض، عفوا بتشتري أغراض، وشو بدك بقلها تشتري لك، بس ما تبكي. okay متفقين؟ okay يلا أنا ما خاصني شي، خصتني سيدرا. تفضلي يا كندا تفضلي، البيت بيتك. شكرا إلك يا أحلى سيدرا بالعالم. يلا ندخل، يلا يلا أنا رح ناديلهم وأجي okay لحتى يستقبلوكي. يلا يا سما يا ماما يا أميرة، تعوا تعوا يلا تعوا بتشوفوا مين إجا. يلا هيدي صديقتي ورفيقتي الحبيبة، يلا تعوا. والله والله مرة حماس. شوفي شو صاير، هيدا صوت سيدرا. اجت سيدرا، ممكن اجت والله ما بعرف. يلا نروح نشوفها. يلا أنا كتير متحمسة على فكرة لحتى أشوفها. سيدرا شوفي شو صاير وليش صوتك طالع؟ ايه معها حق أميرة، شوفي شو صاير يا سيدرا، خوفتينا والله. والله أنا كتير متحمسة وخايفة بنفس الوقت إلكن. شوقتينا خلاص، شو صاير؟ ايه والله شو صاير، حمستينا كتير. إجت رفيقتي كندا. شو كندا؟ وليش اجت؟ مبينة أميرة كتير غرتي وكتير مصدومة. أنا رايحة أشوفها. أنا بغير من كندا وليه بدي غير؟ أكيد لا، أنتم مخطئين. هيدي البنت بتبانلكم مليحة، أبدا أبدا ما أنا منيحة. أنا ما رح شوفها، أنتوا روحوا شوفوها، أنا ما بدي أشوفها ولا حتى أشوف وشها. أنا رح أقعد هون بالأوضة. okay مثل ما بدك، نحن طالعين، bye. سيدرا ليش ما دخلتيها مسكينة؟ تفضلي يا كندا تفضل. بالمناسبة أنا اسمي سما وانتي كندا، مبين عليك كتير حلوة ما شاء الله عنك، تقبريني. عقلبك يا روحي. أنا جيت لحتى فهم سيدرا المعادلة، ما فهمتها بالقسم. شو؟ أنا؟ والله مو أنا اللي. يا عمي ليش عم تكذبي يا كندا؟ الكذب حرام، وأنا قلت لك إنه أنا كتير فاهمة المعادلة وحليتها مع ماما، وبعدين أنت اللي طلبتي مني هالشي، قلتي لي تعي فهميني ببيتك المعادلة، وأنت بعدين بتكذبي علي. سيدرا أنت اللي عم تكذبي مش أنا. أنا على فكرة أبدا أبدا ما كذبت، تذكري. سيدرا لما تروح كندا منتحاسب يا أحسن وش بالعالم. أختي، رح أرجيك مين أنا، والله رح أرجيك. طب يا عمي ليه ما واحد ما يفهمني بهالبيت؟ انت اللي عم تكذبي مش انا. يا كذابة يا حرامية، انت سرقتي لي الذهب تبعي وهلا انا جيت لحتى صفي الحساب. شو مرة جاد، انت هلا تلازتي كل حدودك، فتيها حدودك هيدي، فتيها. ايه لا زودتيها كتير، انت بيتنا وجوا بيتنا واستبلاتك اختي، وهلا عم تكذبي علي يا كذابة. والله جد انا ما بدي هلا بتعوضوا لي كل شيء. انا هلا لما اجيت قلت لك انه 30 دولار رح درسك، صح ولا لا؟ انت ما تكذبي ابدا، وسرقتي لي الذهب تبعي، قلتي لي انا بشتري سندويش. طلعي من البيت بسرعة، انت رح تعملي لي مشاكل كتير بهالبيت مع ماما ومع سما ومع أميرة. يلا اطلعي. ما رح اطلع لحتى اخذ مالي وإلا رح كلم الشرطة. عم قلك اطلعي يعني بتطلعي من هالبيت، وإلا بكسر راسك، بدخل جوا راسك وبكسره، وأنا بنادي لبابا حتى يساعدني ويكسر لك راسك. سيدرا غلقي فمك، انتي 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 كيف بتسرقي بنت وكمان ما بتحلي لا معادلة ولا شي، وبتشتري الساندويشة بمال البنت وما تخبرينا ولا شي، كيف؟ يا سما قسما بالله هي عم تكذب، والله هي عم تكذب قسما بالله. سما فهميني، أنا رح أقعد هون في الصالون لحتى شوف مشان تعطوني مصاري، وكمان بتسلكوني 30 دولار والذهب 100 دولار. نعم نعم، لا كتير زودتيها. أنا قايمة لحتى أكسر لك وشك وأكسر لك ضلاعك وأكسر لك كمان شو أكسر لك وشك، شعرك قصه، وراح أجيكي العمايل. سيدرا روحي على أوضتك، أنا جاية لحتى أتكلم معك بموضوع مهم. يلا. يا عمي ليه ما حدا يفهمني ليه؟ okay أنا قايمة على فكرة، حرام عليكم والله. كدابة محتالة، أنا كنت خاطئة. هيدي رفيقة السوق مثل ما قالت أميرة. أنا رح روح أقعد بالكرسي. شو في؟ شو صاير يا سيدرا؟ وليه عم تبكي؟ هيدي المحتالة الكذابة كندا اللي قلتيلي رفيقة سوء، عم تسرق وتكذب علي عسما وتكذب ع ماما. يا حبيبتي ما أنا قلتلك، قلتي لي هيدي رفيقة وطلعي من حياتي ومدري شو. أنا حذرتك منها لأن لا صحبة صالحة ولا شي. بالرسول صلى الله عليه وسلم قال لنا إنه نختار أصدقائنا بعناية وحكمة، ذو الأخلاق العالية، ذو الأخلاق الفاضلة، ليس بالمظهر وإنما جوا القلب. كان معك حق، كان معك حق والله. ما خلاص خلاص خلاص، ما بقدر أتكلم بجد. كله بسببي، كله خطأي. لو سمعت كلامك ما كان يصير هيك. حبيبتي بنقدر نصلح أخطائنا يلي عملناهم، بس ما بنقدر نرجع للورا، ما بنقدر. وكيف بدي صلح أخطائي أنا؟ والله ما بعرف والله. حدا يساعدني. ليك يا حبيبتي ما تفكري بنوب، أنا رح أعمل خطة، بس الخطة هيدي رح تكون مفاجأة. لكن عم تفكري اللي عم فكر فيه؟ ايه عم فكر نفس الشي. يلا. كتير سعيدة، فهمتيني؟ ايه والله فهمتك. أوه.